اليوم جبت لكم فكرة للطابله تاع رمضان، فيها كل شيء، التحلية من ال plat principal و les salés و la soupe. نروحو نديروها مع بعض، درت لكم même la décoration. نبداو ب la soupe، درت فيها بصل، des carottes، بطاطا، ثوم، طوماطيش وشوية تاع la citrouille، نقولوا الكواب. مع الاخر زدت شوية تاع عدس احمر، كرافس، ومرقت بالماء. كي طاب كلشي زدت شوية تاع la crème fraîche والفرماج وميكسيت كلشي، وهكذا راهي واجدة la soupe تاعنا. نروحو دوكا ال plat principal، راح نديرو فيه des paupiettes de poulet ب la sauce تاع الزيتون وال champignons. قليت بصل مع زروديه وشوية تاع الدجاج، جبت ال champignons، من بعد زدت زيتون، مرقت بالماء، وفي الاخر زدت la crème liquide وخليت كلش يتجمر. من بعد رحت نوجد la farce تاع ال poulet rôti ولا les paupiettes de poulet، درت فيها viande hachée، بصل، روز، les épices وشوية تاع الزبده. ومن بعد انا كنت déjà désossé ال poulet تاعي، درت فيه la marinade ودرت une bonne quantité تاع هذيك la farce وزدت الفروماج. نغلق مليح بال film alimentaire ونخليه يبرد. بعد ما يبرد، هنايا de préférence نحو ال film alimentaire ونبدا نعقد فيه بالخيط. في هذه المرحلة تقدروا تخلوهم يبردوا وتوجدوهم ليلة من قبل، ومن بعد كي تجوا حين طيبوهم ديروهم في الالومنيوم وديروا شوية تاع الماء ودخلوهم يطيبوا على 200 degrés. قربوا يطيبوا زيدوا la marinade من فوق باش يتحمروا مليح. رحت ثاني كندير بابا غنوج، درت فيه les aubergines اللي كنت طيبتهم من قبل، ومن بعد زدت لهم شوية تاع الثوم، طحينه، ملح، citron، فلفل كحل وال yaourt nature ولا fromage de régime. نخلط كلش مع بعض وراهو واجد. للمملحات حبيت ندير حاجة simple وما تديش الوقت بزاف، راح ندير بوراك تاع ال chèvre miel. ندير شوية تاع ال chèvre ونزيدو العسل، تقدروا تعوضوه بالكامونبير ثاني تجي بزاف بنين. انا هنا طيبته في ال air fryer، رشيتو غير بشوية تاع الزيت ودخلته يطيب à 200 degrés. هنا هذو الكنافه ب la crème كنت وجدتها من قبل. هاد les recettes اذا حبيتو كامل نديرهم لكم وحده بوحده، يعني bien détaillées، كل recette نديرها لكم في الفيديو. قولوا لي في التعليقات باش نحطهم لكم وين هاد ال recette اللي حابين نبدا بها في هذا رمضان. ومن بعد رحت la décoration تاع la table. هذا العام حبيت ندير une décoration simple، ال thème تاعها راح يكون marron. جيت la décoration، le tour اللي طاب فيه ال poulet تاعي. بعد ما طاب هذاك ال citron كنت نحيتو، عاودت رجعت ال citron، درت فيه tomates cerises ونبدا ندريسي فيه في ال plat تاعي. نزيد la sauce تاع الشامبينيون بعد ما قعدت وتجمرت مليح، وهكذا le plat principal اللي راهو واجد. كي قرب الاذان حطيت كلش في la table. هاد la table وجدتها لكم في هذا شعبان وحنا كنا صايمين، وهذا هو le rendu تاع la table تاعي. j'espère تكون عجبتكم. كلش جا بنين، surtout هذاك le roulé. اذا تحبوا نحط لكم la recette bien détaillée parce que vraiment بزاف présentable، اذا كان عندكم عرضه ولا اي مناسبة تقدروا ديروه. وهذه هي la décoration اللي راح نديرها في هذا رمضان. كيما على بالكم avec un bébé هذا واش قدرت ندير، une décoration simple، une table simple. كي قرب الاذان حطيت الخبز و les frites اللي طيبتهم في ال air fryer.